السلام عليكم ورحمة الله. معكم parapharmacie الفردوس. كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. هاد الجمعة البيضاء ان شاء الله وجدنا لكم des articles كيفيدوا الترطيب، كيفيدوا الترميم، les cicatrices، الحماية وايضا les taches. بزاف les articles باش نحاولوا نرضيو كاع الاختيارات للناس اللي كيصيفطوا لنا في واتساب وايضا الاوفياء اللي كنحييهم من هذا المنبر هذا. donc بما انه حنا داخلين على فصل الشتاء ان شاء الله، الله يرحمنا، غادي نبداو نخدموا على les taches وعلى النميشات اللي راهم عندنا. اول article هي CeraVe، CeraVe crème hydratante، كريم مرطب فيه l'SPF، الحماية 25. نقدروا نخدموا به بالليل وحتى بالنهار. هادو كلهم اللي غنهضروا عليهم crèmes de jour، ما تيمنعش اننا نخدموا بهم حتى بالليل. هاد الكريم هذا غيبقى لكم هاد الجمعة ان شاء الله غير ب 98 درهم. ACM، ACM Deep White، فيها SPF 20، الحماية الشمس 20. نقدروا نخدموا بها بالنهار تحت l'écran طبيعة الحال في الصباح وبالليل، وغتبقى لكم ان شاء الله هاد الجمعة هادي غير ب 230 درهم. Capiderma، Capiderma anti-taches خطير، اكثر حاجة مشكورة عندنا au niveau de le comptoir. كتنقي مزيان، نقدروا نخدموا بها بالنهار يعني في الصباح تحت l'écran، ونقدروا نخدموا بها حتى بالليل، وغتبقى لكم ان شاء الله في هاد l'offre غير ب 280 درهم. Centoria، Centoria crème hydratante، حتى هي SPF 30، الحماية 30، كت hydrater 24 ساعه. نقدروا نخدموا بها في الصباح تحت l'écran، نرطبوا بها ونرطبوا بها حتى بالليل، وغتبقى لكم ان شاء الله هاد الجمعة غير ب 130 درهم. Cicaplast، ومن لا يعرفها Cicaplast، crème hydratante SPF 50، يعني écran بنهار، كتعالج لينا les cicatrices وكترمم لينا، بمعنى انه اي مشكل في البشرة ديالتنا كتعالجو مع المدة طبيعة الحال، وغتبقى لكم غير ب 135 درهم هاد الجمعه. Effaclar Clarifac soin anti-taches، هذا معالج les taches بانواعهم واشكالهم. نقدروا نخدموا به بنهار في الصباح تحت l'écran، ونقدروا نخدموا به حتى بالليل، وغيبقى لكم ان شاء الله غير ب 190 درهم. Heptaderm Heptaspot crème de jour خطير جدا، غير نحاولوا ما امكن نعطيوه وقته، هو زوين ومشكور بزاف حتى هو في ال comptoir. نقدروا نستعملوه تحت l'écran في الصباح، ونقدروا نستعملوه حتى بالليل باش يعطينا l'effet اسرع، وغيبقى لكم ان شاء الله غير ب 225 درهم. وسوغا ايضا هي واحد la crème de jour اللي هي متميزة جدا، كت hydrater مزيان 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 الناس اللي عندهم بشره جافة جدا. SPF 30، نخدموا بها تحت l'écran في الصباح، نخدموا بها بالليل، ومعاها واحد ال correcteur اللي هو عبارة عن ستيلو. هاد ستيلو هذا غنديروا la crème في la base ديال البشرة كامله، وستيلو غير فوق النميشات اولا فوق les taches اللي عندنا في بشرتنا. هاد l'offre ان شاء الله غتبقى لكم غير ب 320 درهم. بالنسبة للناس اللي كيتبعونا في اليوتيوب راه تقدروا، او الناس اللي ما كيوصلوهمش pardon les vidéos ديالنا، حاولوا تابوناو عافاكم في اليوتيوب. راه حنا صعيب علينا نصيفطوا les vidéos ونعاودوا نصيفطوهم. تابوناي عافاك في اليوتيوب باش يبقى يوصلك الجديد، لانه ملي كتابوناي كتبقى فيما كنلونسيو شي فيديو كيوصلك بوحدو. كيجي صعيب علينا وما كيوصلوش les vidéos في الوقت، والناس كيجيو كيلقاو السلعة سالات، فكيوقع واحد سوء فهم. عافاكم تابوناو باش يوصلوكم les vidéos ديالنا و les promotions اللي كيكونوا والجديد. بالنسبة les colorations، les colorations LCA فيها الوان مختلفة ومتعدده، وكيف ما كتعرفوا على ال coloration اللي كتكون sans ammoniaque mais كتنوض الشيب وكتغطيه ايضا، وكتحافظ لينا على نضاره البشرة واللمعه pardon واللمعه اللي كتكون في الشعر. غتبقى لكم ان شاء الله هاد الجمعة غير ب 135 درهم. اي استفسار، اي سؤال، تقدروا تتواصلوا معنا، خذوا راحتكم في الواتساب. مرحبا بكم.